السلام عليكم. مرحبا بالجميع في هذه المداخلة التي تأتي في سياق الندوات واللقاءات التي تنظمها المندوبية السامية لقدماء المقاومين وأعضاء جيش التحرير من أجل تعريف بتاريخ المغرب وأيضا مختلف المقاومات التي خاضها المغاربة ضد الاستعمارين الفرنسي والإسباني. وبهذه المناسبة أتوجه بالشكر الجزيل لكافة أطر النيابة الجهوية بفاس، جزيل الشكر على المجهودات التي يبذلونها في هذه الظروف الاستثنائية. وقد ارتأينا أن نشارك في هذا اليوم الوطني بمداخلة حول موضوع الحركة الكشفية المغربية ودورها في العمل الوطني زمن الاستعمار الفرنسي ما بين 1933 و 1956. واختيارنا لهذا الموضوع يرجع أساسا إلى محاولة التأريخ للحركة الكشفية المغربية باعتبارها مدرسة للوطنية تربت فيها أجيال من المقاومين ومن الوطنيين ومن الشباب، لكن تاريخها ظل جزء كبير منه هو تاريخ شفوي تتناقله الأجيال المتعاقبة من الكشافة منذ أن بدأ هذا النشاط في المغرب زمن الحماية الفرنسية. وسنقتصر في حديثنا هنا عن المنطقة الفرنسية فقط، وبالضبط عن الجمعيات الكشفية التي كانت تشتغل بشكل قانوني وخاضعة لضوابط ومقررات الظهير الخاص بتكوين الجمعيات الصادر سنة 1914. ومن ثم سنتحدث عن السياق التاريخي الذي ظهرت فيه الحركة الكشفية في المغرب، وعن الكشفية الحسنية ودورها في العمل الوطني. إذا ظهر النشاط الكشفي في المغرب على يد الأوروبيين والفرنسيين في إطار السياق الاستعماري، وذلك لمحاولة هؤلاء نقل مجموعة من المظاهر الحياتية التي كانوا يحيونها في بلدانهم الأصلية إلى المغرب. ومن ضمن هذه المظاهر نجد تأسيس وتكوين جمعيات كشفية في المغرب. هذه الجمعيات الكشفية كانت بمثابة فروع للكشفيات الأم التي كانت متواجدة بفرنسا، ومن حيث نجد منذ سنة 1924 قد بدأت هذه الكشفيات والجمعيات الكشفية الفرنسية في التناسل في المغرب، حيث تأسست جمعية الكشافة الوحدويون، وهي كشفية بروتستانتية سنة 1924 بالرباط. ثم نجد كشافة فرنسا سنة 1926 وهي كشفية لائكية. ثم جمعية رواد فرنسا سنة 1930 وهي كشفية كاثوليكية. وفي السنة نفسها جمعية رواد فرنسا اليهود. إلى جانب هذه الجمعيات الفرنسية نجد جمعيات أوروبية أخرى متنوعة ومختلفة، مثل الكشفية البريطانية والكشفية الإسبانية والإيطالية. ما يمكن ملاحظته من خلال تتبع مسار تاريخي لهذه الجمعيات الفرنسية في المغرب هي أنها كانت تتلقى دعما كبيرا من سلطات الحماية الفرنسية، دعم مادي ومعنوي بمختلف أشكاله من تجهيزات ومنح مالية ومعدات وغير ذلك، وذلك نظرا لأن سلطات الحماية رأت في النشاط الكشفي هو مجال من أجل تربية الشباب سواء المغربي أو الفرنسي والأوروبي عامة في المغرب على سلوك الانضباط والأخلاق والانقياد للقادة، باعتبار أن التكوينات الكشفية تمزج في تكويناتها السلوك العسكري بالسلوك المدني. ونلاحظ أيضا بأنها كانت تشرف على تأسيس هذه الجمعيات الكشفية، وأيضا هذه الجمعيات كانت تتلقى الأوامر والتعليمات من سلطات الحماية الفرنسية من أجل تطبيق سياستها في مجال الشباب في المغرب. ونلاحظ أيضا من خلال تتبع مسار المكاتب لهذه الجمعيات، من خلال المكاتب التي تسير الجمعيات المختلفة الفرنسية، أن الفئة التي اهتمت بالنشاط الكشفي في بداية الحماية هي نخبة المجتمع الفرنسي، حيث مثلا نجد في المكتب المسير للكشافة الوحدويون نجد هنالك مدير قرض المغرب وقس وضابط عسكري بالحامية العسكرية بالرباط
وموظف بمديرية المالية وآخر بمديرية التعليم. ومن خلال وظائف هؤلاء يتبين بأن النشاط الكشفي في بداية هذه المرحلة كان يمزج بين السلوكات المدنية والعسكرية وأيضا التعاليم الدينية، نظرا لأن مختلف هذه الكشفيات باستثناء كشافة فرنسا كانت لها انتماء ديني. وأيضا نجد بأن هذه الجمعيات الكشفية الفرنسية قد مارست مختلف أنواع الأنشطة كمثيلاتها من الجمعيات الكشفية في مختلف أنحاء العالم. هذه التظاهرات تتمثل في إنشاء والقيام بمخيمات صيفية وأثناء العطل المدرسية، وأيضا تظاهرات ثم الاستقبالات الرسمية والاحتفال بالأعياد الوطنية الفرنسية. لكن يبقى السؤال مطروحا: ما هو الموقع الذي كان للمغاربة ضمن هذه الجمعيات الكشفية الفرنسية؟ نشير إلى أن سلطات الحماية الفرنسية رفضت رفضا باتا الترخيص لأي جمعية كشفية مستقلة خاصة بالمغاربة أو حتى فروع للجمعيات الفرنسية يكون مسيروها هم مغاربة أو شعبا يكون قادتها مغاربة. وفضلت أن ينضم المغاربة فرادى إلى الجمعيات الكشفية الفرنسية مع مصادرة حقهم في تكوين أو في إنشاء نشاط كشفي مستقل. ومن ثم نجد بأن المغاربة في هذه الجمعيات الكشفية الفرنسية عموما قد وصل عددهم في سنة 1930 10 مغاربة، وهذا رقم ضئيل بالنظر لعدد الجمعيات الكشفية التي كانت منتشرة في مختلف أنحاء المغرب. وهذا يرجع لأسباب تتعلق أولا بالقوانين الأساسية لهذه الجمعيات التي كانت أغلبها تحرم انضمام المغاربة إليها وتقتصر فقط على الفرنسيين والأوروبيين، وأيضا لأن هذه الجمعيات كانت أغلبها هي جمعيات دينية مخالفة للدين الإسلامي، وهي جمعيات تتأسس على أساس تلقين الشباب للتعاليم الدينية المختلفة، سواء المذاهب المسيحية البروتستانتية والكاثوليكية أو الدين اليهودي. لكن سلطات الحماية الفرنسية لاحظت منذ أواسط العشرينيات بأن النخبة المتعلمة المتخرجة من مختلف المدارس في المغرب قد بدأت تنجذب نحو النشاط الكشفي وتحاول من دون شك تأسيس نشاط كشفي مستقل عن الجمعيات الفرنسية. لذلك سارعت سلطات الحماية الفرنسية إلى محاولة إيجاد عمل كشفي يجد فيه المغاربة موطئ قدم لهم. وفي هذا الإطار دعمت سلطات الحماية الفرنسية إنشاء جمعية حركة الرواد المغاربة. على هذه الجمعية تأسست سنة 1927 على يد أرمون، وهو طبيب أسنان فرنسي بالدار البيضاء. ومن خلال قانونها الأساسي يتضح بأنها لم تكن تميز في الانضمام إليها بين أي تمييز عرقي أو ديني. ومن ثم لكن بقيت أعداد المغاربة في هذه الجمعية هي ضئيلة أيضا، نظرا للممارسات التي كانت تمارس داخل هذه الشعبة والتي تمس العقيدة الدينية الإسلامية، مثل شرب الخمور أثناء الخرجات والأنشطة الكشفية المختلفة. ثم أيضا لأن هذه الجمعية كانت اللغة السائدة فيها وفي جميع أنشطتها هي اللغة الفرنسية. ومن ثم لم ينضم إليها المغاربة الذين كانوا يشعرون بالاغتراب داخلها، على حد تعبير فريسي مفوض كشافة فرنسا في المغرب. وانتظر المغاربة إلى سنة 1930 لتبرز محاولة جادة لإنشاء كشفية مغربية مستقلة. هذه المحاولة جاءت على يد جون بول، وهو فرنسي كان مطرودا من الجمعية رواد فرنسا الكاثوليك، وراكم تجربة كبيرة داخل هذه الجمعية أهلته لإنشاء الشعبة الإسلامية. فحاول أن تكون هذه الشعبة مستقلة عن باقي الجمعيات الفرنسية المختلفة، إلا أن سلطات الحماية الفرنسية رفضت
ذلك، وصرحت بأنه ينبغي الترخيص لهذه الشعبة فقط إذا أدمجت داخل جمعية من الجمعيات الفرنسية الموجودة في المغرب. وهكذا اختار جون بول أن تندمج الشعبة الإسلامية داخل حركة الرواد المغاربة التي انتعشت بسبب هذه الشعبة بعدما خفت صيتها بسبب أنه لم ينضم إليها المغاربة سابقا بعد تأسيسها في سنة 1927. ومن ثم بدأت تسمى هذه الشعبة هي الشعبة الإسلامية لحركة الرواد المغاربة لحركة الرواد المغاربة. هذه الشعبة تلقت دعما كبيرا من طرف بعض الوطنيين كالمهدي الصقلي ومحمد الجزائري، وأيضا من جمعية قدماء تلاميذ مدرسة أبناء الأعيان بالدار البيضاء. هذه الجمعية التي حاضر في مقرها جون بول حول الكشفية وتلقى فيها أولى الانخراطات من المغاربة المسلمين الراغبين في النشاط الكشفي. وأيضا دعمت هذه الحركة بمحاضرة للمهدي الصقلي في سنة 1931 التي حاضر حول مبادئ الكشفية وقانونها الأساسي، وأيضا شرح معنى الكشفية وتحدث ربط الكشفية بالتقاليد الإسلامية العريقة وشجع على الانخراط فيها. وقد حضر هذه المحاضرة مجموعة من مختلف أطياف المجتمع المغربي، حرفيون وتجار وتلاميذ ومكتب قدماء تلاميذ مدرسة أبناء الأعيان، وأيضا قاضي نواحي الدار البيضاء وناظر الزاوية الدرقاوية وعدول المحكمة وغيرهم من الشخصيات المختلفة. ومن خلال هذا الحضور يتبين بأن المغاربة كانوا قد انجذبوا نحو العمل الكشفي ويتطلعون إلى بناء وإنشاء عمل كشفي خاص بهم ومستقل عن سلطات الحماية الفرنسية. وكانت هذه الشعبة الإسلامية بداية لهذا العمل الكشفي المستقل في هذه المرحلة. وهذه الشعبة الإسلامية، لكن رغم ذلك أن هذه الشعبة الإسلامية قامت بالعديد من التظاهرات والأنشطة، من ضمنها كانت تقوم بخرجات كل 3 آحاد من كل شهر، وأيضا تقوم بالمخيمات الصيفية وأثناء العطل، وأيضا تحتفل بالأعياد الرسمية الوطنية الفرنسية، وأيضا يحضر الكشافة بزيهم الرسمي في صلاتي عيدي الفطر والأضحى. لكن رغم ذلك فإن هذه الشعبة الإسلامية ورغم الدعم الذي تلقته من جمعيات قدماء تلاميذ مدرسة أبناء الأعيان والوطنيين في الدار البيضاء، إلا أنها قد حلت نتيجة لأسباب داخلية وتنظيمية، حيث أن ابن أرمون قد غادر الشعبة الأوروبية والشعبة اليهودية التي كان مكلفا بها، مما دفعه إلى المزج بين الشعبة الإسلامية والشعبة الأوروبية واليهودية، فأدى ذلك إلى رفض الكشافة المسلمين في الانخراط إلى جانب هؤلاء الكشافة الأوروبيين واليهود، ومن ثم انسحبوا من الشعبة الإسلامية التي عرفت نهايتها بسبب هذا الأمر. وفي هذا الصدد يقول جون بول: لأن كشافة المسلمين من الصعوبة بمكان أن يأتوا للمقر المشترك والحضور في اجتماعات وخرجات المشتركة التي يتردد عليها يهود وفرنسيون وإيطاليون وإسبان وأولاد من جنسيات مختلفة، ومن ثم فإنهم ليسوا على استعداد لربط الاتصالات معهم. لقد ارتكب السيد أرمون خطأ أخرق بالمزج النهائي بينهم وبين الشعب الأخرى، فكانت هذه النهاية. ومن ثم انتهت الشعبة الإسلامية لحركة الرواد المغاربة بسبب هذا المزج بين الشعبة الإسلامية والشعبة الأوروبية واليهودية، وانسحب الكشافة. لكن رغم ذلك فإن هذه الشعبة الإسلامية كانت لها إيجابيات، حيث كونت أولى الشباب المغربي في النشاط الكشفي. هؤلاء الشباب هم الذين كانوا نواة لإنشاء كشفية مستقلة في المغرب. ومن ثم بحل هذه الشعبة الإسلامية بدأ مجموعة من الشباب
النشيط في الكشفية يبحث عن إنشاء جمعية مستقلة تكون مستقلة في نشاطها عن سلطات الحماية الفرنسية وعن الجمعيات الفرنسية المختلفة. ومن ثم كان الاختيار، فوجد هؤلاء الشباب ضالتهم في جمعية الاتحاد الرياضي للرباط وسلا. هذه الجمعية صادقت على قوانينها الأساسية سلطات الحماية الفرنسية، وكانت من ضمنها المادة الثالثة في قانونها الأساسي الذي تتحدث عن إمكانية إنشاء فرع للكشفية لهذه الجمعية يكون تحت نظر وقوانين سلطات الحماية الفرنسية. ومن ثم أنشئت الكشفية الحسنية في سنة 1933 طبقا للمادة الثالثة من القانون الأساسي لجمعية الاتحاد الرياضي للرباط وسلا، وأطلقت عليها تسمية الحسنية نسبة للأمير مولاي الحسن، حيث تفضل السلطان محمد بن يوسف في رسالة إلى الصدر الأعظم وأطلق هذه التسمية على هذه الكشفية الحديثة والغير المسبوقة في المنطقة السلطانية. وكانت مفاجأة بالنسبة للفرنسيين، وأعطت دفعة نوعية وقوية للكشفية الحسنية، انطلاقا من أنها كانت من أعلى سلطة في البلاد. فجون بول في هذه اللحظة يقول حول هذا الأمر: في جميع الأحوال ينبغي التحرك بسرعة كبيرة إذا كنا لا نريد مفاجآت أمام حقائق غير منتظرة. إن تدخل جلالة السلطان في مسألة الكشفية هي واحدة من المفاجآت المهمة. إذن هذه التسمية وتدخل السلطان كانت إحدى المفاجآت الكبرى بالنسبة لسلطات الحماية الفرنسية فيما يخص النشاط الكشفي الذي ظل إلى حدود 1933 هو نشاط غير مستقل بالنسبة للمغاربة. واعتبر هذا تأسيس الكشفية الحسنية بالنسبة للمغاربة من مظاهر النهضة، حيث كانت مبعث الآمال والثقة في النخبة المثقفة التي تؤدي إلى نفع المغرب واستنهاض القومية وتأدية الواجبات، وهو ما جاء على لسان القباج بن محمد بن عباس في مقال له في مجلة المغرب سنة 1934. وبالتالي عدت الكشفية الحسنية بمثابة أمل من أجل الخروج من مرحلة الاستقلالية في النشاط الكشفي إلى مرحلة الاستقلال بجمعية خاصة بالمغاربة. لكن اعتبر هذا التأسيس بالنسبة للحماية هو بداية شرخ بين الحامين والمحميين فيما يخص النشاط الكشفي، ولم تكن لتدع تأسيس الكشفية الحسنية أن يمر دون أن تقوم بمحاولات لإدماجها أو احتوائها داخل الجمعيات الكشفية الفرنسية. فقامت بإرسال جون بول وهو الذي كان قائدا لشعبة الكشفية الإسلامية في حركة الرواد المغاربة لأن يكون واسطة العقد بين سلطات الحماية الفرنسية والمغاربة المؤسسين للكشفية الحسنية. فحاول جون بول أن يقنع بن غبريط رئيس الاتحاد الرياضي للرباط وسلا بإدماج الكشفية الحسنية ضمن إحدى الجمعيات الفرنسية، وألا تكون مستقلة هذه الجمعية عن باقي الجمعيات الفرنسية، وأيضا أن تكون في كنف الجامعة الكشفية الفرنسية على أن يقبل مساعدات من هذه الجامعة الكشفية الفرنسية. لكن بن غبريط رفض ذلك وفضل الإبقاء على استقلالية الكشفية الحسنية عن باقي الجمعيات الفرنسية المختلفة. ومهما يكن من أمر فإن الموقف حول الكشفية الحسنية قد توزعته 3 مواقف أساسية. هنالك موقف الإدارة سلطات الحماية الفرنسية، وموقف الجامعة الكشفية الفرنسية، ثم موقف الحسنية من هذين الموقفين. بالنسبة للحماية الفرنسية فإنها أرادت في الكشفية الحسنية أن تنضم إلى الجامعة الكشفية الفرنسية شريطة أن تكون مندمجة في إحدى الجمعيات الفرنسية الموجودة في المغرب. وموقفها الثاني في هذا هو ترك الكشفية الحسنية دون مساعدات ومنح مادية، وأيضا تهميشها ومنعها من أي تمثيل رسمي للكشفية المغربية.
هذا الموقف هو الذي سارت فيه فرنسا من خلال دعمها لمختلف الجمعيات الفرنسية ضدا عن الكشفية الحسنية وإقامة دعاية نشيطة ضد الكشافة الحسنيون. ثم نجد موقف الجامعة الكشفية الفرنسية التي اعتبرت بأن الكشفية الحسنية هي كشفية دخيلة كارهة للأجانب وبعيدة عن مبادئ الكشفية العالمية التي أسسها السير بادين باول، ومن ثم طالبت بحلها في مختلف رسائلها بينها وبين سلطات الحماية الفرنسية. ثم نجد موقف الكشفية الحسنية، هذا الموقف الذي يتمثل في الحفاظ على الاستقلالية من أمام الجمعيات الفرنسية والسلطات الفرنسية عموما، وبالتالي فضلت الكشفية الحسنية أن تنضم إلى الجامعة الكشفية الفرنسية لكن دون أن تنخرط في أي جمعية من الجمعيات الفرنسية، وهذا كان يعود في نظرها لأسباب دينية وأيضا أسباب اجتماعية. فالأسباب الدينية تتجلى في أن مختلف الجمعيات الكشفية التي كانت موجودة في المغرب هي جمعيات دينية وبالتالي تتعارض مع مبادئ الكشفية الحسنية، وأيضا اجتماعية تتجلى في أن الكشفية الحسنية رأت ضرورة أقلمة النشاط الكشفي مع الواقع المغربي وليس تنزيله كما جاءت به الجمعيات الفرنسية المختلفة. ومن ثم فإن الكشفية الحسنية دافعت عن استقلالية النشاط الكشفي وعن استقلاليتها كجمعية عن باقي الجمعيات الأخرى وعن السلطات الفرنسية، لكن هذه الاستقلالية لم تكن لتتحقق بسهولة لأن سلطات الحماية الفرنسية كانت تمتلك وسائل الإكراه القانونية والمادية التي تخولها حل أي جمعية خارج عن سلطتها. ومهما يكن من أمر فإن الكشفية الحسنية بدأت في انتشار واسع وكبير في مختلف ربوع المغرب منذ بداية نشأتها سنة 1933، وهذا ما يخبرنا به السيد جون بول قائلا: يستقبل السيد بن غبريط يوميا رسائل من مختلف المدن يطلب فيها أصحابها تداريب وتوجيهات لتنظيم شعب أخرى من الكشفية الإسلامية في المدن تابعة للكشفية الحسنية. وهذا تطور ظل متواصلا للكشفية الحسنية منذ بدايتها إلى غاية سنة 1956، حيث أصبحت في سنة 1956 تتكون من 16 شعبة إقليمية، وتلقت مجموعة من الانخراطات في هذه السنة. فمثلا في الدار البيضاء لوحدها نجدها قد تلقت 7000 طلب للانخراط، وقد وجد في هذه السنة بالضبط 700 من الإشبال و1200 من الرواد و800 من الجوالة في الدار البيضاء لوحدها. وجد بمراكش في السنة نفسها 700 كشاف، وتعكس هذه الأرقام ما حظيت به الكشفية كحركة شبابية في المجتمع المغربي زمن الاستعمار الفرنسي. لكن نجد من أين استمدت الكشفية الحسنية قوتها هذه. نجد بأن الكشفية الحسنية انبنت قوتها على أسس عديدة، قوامها الاستقطاب والدعاية وتمويه السلطات الفرنسية فضلا عن التمويل. فالدعاية الوطنية بين صفوف الشباب المغربي خاصة بين تلاميذ المدارس بدأت منذ أن تفضل الأمير مولاي الحسن في ترأس هذه الكشفية برئاسته الشرفية لها، حيث ورد في إحدى التقارير: نسجل المكانة الهامة التي تحظى بها هذه المجموعة في أعين المغاربة منذ أن تفضل الأمير بترأسها. وهذه الدعاية الوطنية وجدت أيضا صداها في الفرق التلاميذية الكشفية التي كانت في مختلف المدارس في المغرب والتي كانت منضوية تحت لواء الجمعيات الفرنسية، حيث قامت الكشفية الحسنية بدعاية نشيطة داخل هذه الفرق، مما أدى إلى انسحاب عدد كبير من الكشافة المغاربة منها، كما هو الشأن بالنسبة للفرقة الإدريسية وفرقة ثانوية مولاي يوسف بالرباط. أيضا نجد بأن الكشفية الحسنية كان لها ارتباط كبير بالأحزاب الوطنية، خاصة الحزب الوطني ثم حزب الاستقلال الذي كان مشرفا على هذه الكشفية حبر أطوري، حيث نجدها حاضرة في فكر
علال الفاسي الذي يقول عن الكشفية في هذا الصدد: إنها تقدم خدمات جليلة للشباب المغربي الذي بإمكانه اكتساب العديد من المهارات الشبه العسكرية في غياب الخدمة العسكرية الإجبارية بالمغرب. ونجد أيضا تمويه السلطات الفرنسية، حيث غالبا ما أخفى حزب الاستقلال الطبيعة السياسية للحركة الكشفية الحسنية، وذلك بوضع قادة مغمورين على رأس هذه الحركة، أي لا يتولون مسؤوليات داخل حزب الاستقلال. ومن ثم فإنهم كانوا يقومون بتمويه السلطات الفرنسية، لكن مع الحرص على الرابطة بين الكشفية الحسنية والحزب عبر منسقين له، من ضمنهم مثلا أحمد بناني ومحمد بن عبد الكريم الحلو وعبد السلام بن محمد السلاوي وعمر برادة. بالنسبة للتمويل نجد بأن الكشفية الحسنية لم تتلقى منحا ولا دعما من الدولة من الحماية من سلطات الحماية الفرنسية، حيث كانت تضيق عليها عن طريق منع هذه المنح والدعم عليها. ومن ثم فإنها اعتمدت على تمويل ذاتي. هذا التمويل الذاتي كان يأتي من خلال تبرعات الأعيان ودعم أعيان المدن، كما هو الشأن بالنسبة للغزاوي والطاهري بفاس، وأيضا من خلال بيع الشارات الكشفية وتمثيليات ومختلف التمثيليات التي كان يقوم بها الكشافة، حيث عائداتها كانت ترجع لصندوق الكشفية، وأيضا من خلال عائدات ما كان يشتريه الكشافة من بعض المتاجر في مختلف المدن، كما هو الشأن بالنسبة لمتجر كان يملكه المراني والكهاك بفاس. كل ذلك من أجل تجهيز المخيمات وشراء المعدات وشراء الزي الكشفي الذي هو ضروري للحركة الكشفية، وتزيين المقرات ومختلف أدوات العمل. إذن فما هي الأدوار الوطنية التي تميزت بها ومارستها الكشفية الحسنية؟ لم تكن الكشفية الحسنية في الواقع سوى تنظيم مدار من طرف الحركة الوطنية. هذا التنظيم كان عبارة عن منظمة موازية للأحزاب السياسية المغربية في هذه المرحلة، وكان الهدف منها هو توجيه الشباب المغربي نحو العمل الوطني. ونجد بأن النشاط الكشفي هو يمكن اعتباره بمثابة أسلوب احتجاجي على مختلف ممارسات سلطات الحماية الفرنسية، إذ نجد مثلا المجموعة الإدريسية للكشفية التي كان يقودها بن شقرون قد المشتغلة في إطار كشافة فرنسا، احتج أعضاؤها على عدم رفع العلم الشريفي في إحدى الخرجات بإفران. وأيضا هؤلاء الكشافة رفضوا الحضور في المحاضرات التي كانت تشيد بقوة فرنسا، وأيضا بقوا جالسين أثناء تحية العلم الوطني الفرنسي، مما جعل تحركاتهم مثار شك لدى السلطات الفرنسية. وأيضا من الأدوار المهمة التي كانت تقوم بها الكشفية هو تنظيم الجماهير وإسعاف الجرحى ونقل جثث الشهداء في أثناء المظاهرات والمواجهات مع سلطات الحماية الفرنسية. وهذا ما عبر عنه علال الفاسي في أثناء حوادث يناير 1944 قائلا: في أثناء حوادث يناير 1944 وبعد حجز الجنرال سفران لجثث الشهداء في مستودع بمسجد الأندلس بفاس، قامت فرق الكشافة الوطنية بالليل وتسربت من السطوح إلى داخل مسجد الأندلس ونقلت جثث الشهداء من سطح إلى سطح. ونجد هذا الأمر كذلك في أحداث الدار البيضاء سنة 1947، حيث نظمت حملات للإغاثة على حسابها ومعالجة الجرحى. وأيضا شاركت الجمعيات الكشفية في تنظيم الجماهير أثناء زيارة السلطان محمد الخامس إلى مدينة طنجة. وأيضا نجد بأن مجموعة من قادتها وعلى رأسهم دريس المحمدي من الموقعين على وثيقة المطالبة بالاستقلال في 11 يناير 1944. ونجد أيضا بأن الكشفية قدمت العديد من الشهداء على رأسهم 4 من جوالتها وقادتها المعروفين في أثناء أحداث 1953. نجد منهم علال بن عبد الله عضو عشيرة يوسف بن تاشفين،
بالرباط، ومحمد الزرقطوني عضو قيادة فرع الدار البيضاء، وحمال الفطواكي أحد جوالة مراكش، والشفشاوني قائد عشيرة فاس. وقد اشتهرت هذه الحركة أيضا كممثلة رسمية للمغرب في الملتقيات الكشفية العالمية، مثلا في الدنمارك سنة 1951، وأيضا في النمسا وفي فرنسا وفي البلدان العربية. وكانت تقوم هذه الكشفية بتوزيع كتيبات عن المغرب للتعريف بنضاله والتحرر ضد الاستعمار الفرنسي. في مقابل هذه الدعاية الوطنية أيضا في أثناء هذه التجمعات العالمية للكشفية كانت تمارس دعاية مضادة فرنسية تحاول تحسين صورة السلطات الاستعمارية الفرنسية في المغرب. لكن بعد ثورة الملك والشعب رفضت سلطات الحماية الفرنسية الإذن بأي نيابة كشفية أن تمثل المغرب في التظاهرات الدولية. ففي 1955 دعيت الكشفيات المغربية للتجمع العالمي للكشفيات بكندا، فكان الاقتراح من سلطات الحماية على الكشفية المغربية بأن تكون ضمن الوفد الفرنسي وألا ترفع العلم المغربي، لكنها رفضت أي من المقترحات وفضلت ألا تشارك في هذا التجمع. ويمكن أن نلخص مختلف الأدوار التي كانت تقوم بها الكشفية المغربية في هذه المرحلة في ما جاءت به إحدى المذكرات التي تقول إن المجموعات الذكورية لها نشاط سياسي لا يمكن إغفاله، فالعديد من الخرجات والأعلام التي تتقدمها نجدها دائما في نواحي فاس، سيدي حرازم ومولاي يعقوب وعين الشقف وعزيب الوطنيين الكبار ومولاي دريس الزرهون والخميسات، سواء في الحافلة أو على الأقدام أو بالدراجات الهوائية، إذ توقد النيران عند اجتماع الكشافة لإنشاد الأناشيد الوطنية، وهم يثيرون انتباه الساكن المحلية وينشرون الدعاية الوطنية في القرى. وفي المقابل يتابعون تدريبا بدنيا يوميا، فمنازل القادة تتوفر على فضاءات رحبة، خاصة منزل مكوار في فاس. وفي المقابل وتتحول إلى صالات رياضية، وكل حصة تبتدئ برفع العلم وتنتهي بأناشيد وطنية. إن الكشفية تستغل من طرف الأحزاب السياسية، ففي كل تظاهرة يحفظون النظام ويبيعون التذاكر ويوزعون المنشورات ويبيعون الشارات والصور بالمدينة. إن خطاب واستعراض الأمير مولاي الحسن بزي الكشافة أعطى دافعا قويا وجسارة لهذه المجموعات التي تطورت إلى يومنا هذا بدون رد فعل من السلطات. وهكذا يتبين بأن الجمعيات الكشفية وخاصة الكشفية الحسنية قد مارست أدوارا وطنية عديدة، وأيضا كانت لها مساهمات في تربية الشباب المغربي، وكانت بمثابة منظمة موازية للحركة الوطنية. وأيضا هذه الكشفية كان خاضت صراعا طويلا ومريرا من أجل الحصول على استقلالية النشاط الكشفي المغربي، وأيضا من خلال صراعها مع سلطات الحماية الفرنسية والجمعيات الكشفية الفرنسية التي ضيقت عليها بجميع الوسائل والسبل، منها مثلا فك الارتباط بينها وبين جمعية الاتحاد الرياضي للرباط وسلا في سنة 1941، نظرا لأن سلطات الحماية الفرنسية قد اعتبرت بأن الكشفية هي ليست ذات طبيعة رياضية، وبالتالي بدأت في حل ذلك عبر نموذج القوانين الأساسية التي فرضته على مختلف الجمعيات الرياضية في تلك المرحلة. وأيضا مثلا الظاهر الصادر سنة 1941 والذي يمنع ارتداء الزي الرسمي للكشفية إلا بترخيص مسبق، وهذا ما أدى إلى تحول الكشفية الحسنية في مرحلة من مراحلها من مرحلة علنية ورسمية إلى مرحلة السرية. ومهما يكون من أمر فإننا نلاحظ حاليا وفي العقود الأخيرة بأن الكشفية المغربية تراجعت بشكل كبير، وأيضا انخراطات واهتمام الشباب بهذه الكشفية قد تراجع بشكل كبير رغم الأدوار الوطنية والتاريخية التي كانت تقوم بها في معركة التحرير ضد الاستعمار الفرنسي. وهذا ما يعبر عنه الملك الحسن الثاني بقوله:
نحن الذين أدركنا حقيقة قيمة التربية الكشفية وعرفنا مصالحها وما في طياتها من نعم، نأسف عميق الأسف لكون أبنائنا وحفدتنا لا يعرفونها وربما لن يعرفوها. وهذا يبرهن أيضا الحسرة على ماضي الكشفية المغربية الوطنية التي كانت لها أدوار كبيرة في معركة التحرير الوطني. وبالتالي فإننا نجدد مرة أخرى الشكر الجزيل للنيابة الجهوية على ما تقوم به من مجهودات ومن لقاءات من أجل تدارس والتعريف بتاريخ المغرب، والشكر الجزيل لجميع من تتبعنا في هذه المداخلة.